ليلى عبد اللطيف العرافه ليلى عبد اللطيف كتخرج عن الصمت ديالها وكتكشف من هو المدرب، من يقود الفريق المنتخب. باي باي، وغنعطيكم الدليل علاش ممكن، لان باي باي وليد الركراكي، وغادي نتعرفوا على هذا الشيء كامل ب les détails. اكيد متتبعينا الكرام كتعرفوا اول حاجة وليد الركراكي، هاد الضياع ديال كاس افريقيا اللي وقع لنا، وتبعوا الفيديو باش تعرفوا، لان ما عمره غادي يتعوض. وعقلوا على هذا الكلام اللي كنقول لكم، ما غاديش يقدر يتعوض. اكيد متتبعينا الكرام، ربما الى جا كاس العالم 2030 ممكن لان نقدروا نعوضوه، ما كانش 2030 ممكن لان ما غيقدرش يقدر يتعوض، وهذا الشيء واضح وباين. اول حاجة متتبعينا الكرام اللي خصكم تعرفوها، وليد الركراكي انقلبوا عليه بعض اللعابه، رغم لان كاس افريقيا مازال.